السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فير جاب عنوان شفاء لاعب رجوي جديد من كورونا. وسجل فريق الرجاء الرياضي حالة شفاء جديدة من فيروس كورونا أمس الأحد بين صفوف لاعبيه بعد ما تبتت نتائج الفحوصات الطبية سلبية تحليلات المدافع إلياس الحداد. وأكد مصدر خاص أنه إلى جانب المدافع الحداد أكدت نتائج التحليلات المخبرية تعافي أحد المستخدمين بالنادي وهو حامل الأمتعة المسمى عبد اللطيف. المدافع إلياس الحداد غادر مقر إقامة النسور الخضر في مدينة الدار البيضاء، علما أن الآخرين مازال كيخضعوا العزل الصحي في انتظار تعافيهم من المرض. وكتستعد إدارة فريق الرجاء الرياضي لإخضاع مكونات النسور الخضر لمسحة طبية جديدة صباح يوم الثلاثاء المقبل، بالإضافة ليوم الخميس، إذ أن الأخيرة هي اللي غتحدد لائحة الفريق المسافرة لمصر لمواجهة الزمالك برسم إياب نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا. خبر في نفس السياق بعنوان استقرار الوضع الصحي لمصابي الرجاء الرياضي. وكتوصل الاسماء المصابه بالفيروس داخل فريق الرجاء الرياضي الخضوع للحجر الصحي بفندق اقامه النسور الخضر في الدار البيضاء. واكد مصدر خاص انه ما كيميز المرحله الحاليه هو استقرار الوضعيه الصحيه لجل حالات الاصابه بالفيروس بين كل مكونات النادي الاخضر. في نفس السياق اكد الصحفي الرجوي انور الشافير القريب من البيت الاخضر ضعف الفيروس في جسم كل من عبد الرحيم الشاكر انس جبرون ومحسن مشولي، إذ من المرتقب باش تعرف تحاليل اليوم الثلاثاء المقبل خلو جسم الأسماء المذكورة من الفيروس بإذن الله عز وجل. الرجاء الرياضي يهنئ نهضة بركان بتتويجه القاري. وهنأ فريق الرجاء الرياضي نهضة بركان بعد تتويجه بطل الكأس الكونفدرالية الإفريقية الكاف بتغلبوا في المباراة النهائية مساء أمس الأحد على بيراميدز المصري بهدف دون رد على أرضية المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط. وكتب الفريق الأخضر عبر حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك يهنئ نادي الرجاء الرياضي مكونات نهضة بركان إثر تتويجه بلقب كأس الكونفدرالية الإفريقية. يشار أن فريق الرجاء الرياضي هو الفريق المغربي الوحيد لحد الآن اللي فاز بلقبين في مسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية بعد ما توج بها في النسخة القديمة سنة 2003 والنسخة الجديدة سنة 2018. هذا ما قاله مروان الهدودي عن الرجاء والدفاع الحسني الجديدي. وفي تفاصيل الخبر جرى المدافع مروان الهدودي حوار على اذاعه ام رفقه الصحفي القدير ابو السهل تكلم فيه على عده نقاط كتخصو هو فروق الرجاء الرياضي والدفاع الحسني الجديدي. وقال الهدودي في الحوار المذكور انه احترم العقد اللي كان كيربطو بالفريق الدكالي حتى لاخر لحظه، وبعد نهايته كان من حقه انه يوقع لاي فريق كيشوفه مناسب ليه، ووقع الاختيار على فريق الام الرجاء الرياضي بحكم انه كيشوفه هو اللي مناسبه وكيشوف انه قادر ينجح في هذا الفريق ويفوز معه بعده القاب ان شاء الله. وتمنى الهدودي باش يكون عند حسن ظن الجمهور الرجاوي والمكتب مسير. وضاف اللاعب المذكور انه كان متوقع باللي مكتب الدفاع الحسني الجديدي ما غيعملوش مزيان بعد ما وقع في كشوفات فريقه الام بالنظر للمشاكل اللي وقعت مؤخرا بين الفريق الدكالي والرجاء الرياضي. وزاد انه كلاعب بعيد من هذا الشيء واختياره لفريق الرجاء كيبقى حق مشروع بحكم ان اي لاعب كيتمنى يلعب في هذا الفريق الكبير. وختم الهدودي الحوار ديالو باللي الطاقم التقني بقياده جمال السلامي بمعيه المعد البدني جواد الصبري عطاوه برنامج تدريبي خاص خدام عليه لحد الان وكان منتظر باش يتدرب مع المجموعه الرجاويه، غير ان الاصابات الاخيره اللي كيتعرضوا لها اللاعبين منعتهم من الالتحاق بهم في انتظار شفائهم ان شاء الله. مرتضى منصور الاتحاد الافريقي الكاف سيأمر باقصاء الرجاء في حاله عدم الجاهزيه. وفي تفاصيل الخبر قال مرتضى منصور عبر قناه الزمالك المصري ان سبب الموافقه على تاجيل لقاء الرجاء الرياضي اللي كان غيتقام السبت الماضي هو الاستفاده من خدمات اللاعبين محمود علاء حزيم امام وفرجاني الساسي اللي لو تلعب اللقاء في الموعد ديالو ما كانوش غيحضروا ضد فريق الرجاء المغربي والان هما واجدين لخوض اياب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. وضاف رئيس الزمالك المصري في نفس التصريح انه في حاله عدم جاهزيه الفريق المغربي لمواجهه الزمالك يوم الاحد المقبل وإلا بقاو لاعبين مصابين بكورونا فالاتحاد الافريقي الكاف غيامر على الفور باقصاء الرجاء وتاهل الزمالك للمباراه النهائيه ومواجهه الاهلي المصري في المشهد الختامي. ملعب الرجاء في حله جديده والاصلاحات متواصله. وفي التفاصيل تم تداول الصوره اللي امامكم على نطاق واسع في مختلف مواقع التواصل الاجتماعي. الصوره كتخص ملعب الرجاء الرياضي الوزيس في الحله الجديده ديالو مع العلم ان الاصلاحات مازال متواصله وقريب تنتهي. يذكر ان اعاده تهيئه مركب الوزيس بدات الاشغال فيه منذ شهر يوليوز الماضي وهي فكره اقترحوها بعض منخرطي الرجاء الرياضي مشكورين وسموها المبادره الخضراء اللي الهدف ديالها هو اخذ البادره في امور فيها منفعه لفريق الرجاء الرياضي من جهه ومساعده المكتب المسير من جهه اخرى للوفاء بالالتزامات كبيره تجاه اللاعبين وموظفي النادي، الامر اللي غيخلي الفريق
غادي في السكه الصحيحه نحو الالقاب وبدون مشاكل تذكر كيف ما كان عليه الحال في عهد الرؤساء السابقين. بعد مجالسة حداد ليغاموندي جمهور الرجاء يطالب الزيات بالتحرك، وفي التفاصيل تم تسريب صورة لحميد حداد رفقة وكيل اعماله وهما في جلسه مع مدرب الغريم التقليدي الارجنتيني ميغيل اونخيل غاموندي، واللي غالبا كانت لاقناع المهاجم حميد حداد بالتوقيع في كشوفات الفريق الاحمر. الصوره بعد ما تم تداولها على صفحه موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك طالبات الجماهير الرجويه من جواد الزيات التحرك وحسم الصفقه لصالحه، خاصه ان مفاوضات الزمالك المصري مع الفريق القطري ما اكتملاتش بسبب الازمه السياسيه اللي بين البلدين، والح جمهور الرجاء الرياضي على مراسلات الفريق المصري من جديد بهدف حسم الصفقه لصالح الفريق الاخضر، بحكم ان الرجاء الرياضي هو اللي رجع حداد الواجهه بعد ما كان غير مرغوب فيه في الزمالك وكان ديما حبيس دكه الاحتياط. ورفضت فئه كبيره من جمهور الرجاء الرياضي انه يكون الفريق الاخضر قنطره اللاعبين اللي يرجعوا مستواهم ويمشيوا بدون ما يستافد منهم الفريق لاطول مده ممكنه. هذا هو موعد تسجيل الهدودي والسعداوي بلائحه الرجاء الرياضي. وكشف الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف على فتره قيد اللاعبين خلال الموسم الكروي الجديد من بطولتي دوري ابطال افريقيا وكاس الكونفدراليه. وكشف الكاف عبر موقعه الرسمي ان فتره القيد الاولى للانديه غتبدا من 21 اكتوبر حتى 10 من شهر نوفمبر المقبل، بينما فتره القيد الثانيه للانديه غتكون من 11 نوفمبر حتى ل 30 من الشهر نفسه. وضاف الكاف ان الدور التمهيدي لبطوله دوري ابطال افريقيا فغتقام مباريات الذهاب فيها يوم 22 و 23 من شهر دجنبر المقبل، بينما مباريات الاياب غتقام يومي 5 و 6 يناير 2021. وبهذا منتظر باش يضيف فريق الرجاء الرياضي كل من مرو الهدودي ونوح وائل السعداوي لائحته الافريقيه يوم 21 اكتوبر المقبل، مع العلم ان مكتب الرجاء ملزم ابرام تعاقدات جديده لتدعيم الصفوف لكون ان الصفقتين اللي عقدهم الحدود الان غير كافيتين للاعب الفريق على عده واجهات الموسم المقبل واللي غيبدا بعد شهر فقط من الان. يذكر ان فريق الرجاء ضمن مشاركته في النسخه المقبله من مسابقه دوري ابطال افريقيا بعد تحقيق لقب البطوله الوطنيه واحتلال المركز الاول. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم من جورنال فاب، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.